حكايات تقطع القلب، بس اللي هقولها النهاردة خلت ناس كتير في مصر مش قادرة تنام. 6 أطفال كلهم إخوات ماتوا فجأة وفي بيت واحد، منهم توأم ومنهم لسه بيرضع، وماتوا مش بحادثة ولا حريق ولا تسمم، لأ، ماتوا كده فجأة. وكل طفل فيهم كان فيه ضحكة بقت دلوقتي سكنة تراب. اللي حصل في عزبة الشيخ عيسى التابعة لمركز بني مزار بمحافظة المنيا. بيت بسيط ساكن فيه أب وأم ومعاهم أطفالهم ال6. ليلتها كانت عادية زي أي يوم، الأب والأم نايمين والأطفال نايمين في أوضتهم. وفجأة الصبح بدأت الأم تصرخ، 1 و2 و3، 6 أطفال ميتين. الناس اتجمعت والإسعاف جت والمباحث وصلت، بس مفيش أثر لتسمم ولا غاز ولا كهرباء ولا حاجة. الدكاترة قالوا السبب غير معروف والأب والأم منهارين. 6 أطفال منهم بنتين توأم صغيرين ماتوا مرة واحدة وسابوا وراهم حزن ملوش نهاية. عارفين يعني إيه أم تصحى تلاقي كل ولادها ميتين؟ يعني قلبها مات معاهم ونبضها اتحبس جوه صدرها. الأب اللي كان بيشتغل طول النهار عشان يأكلهم رجع لقاهم جثث، 6 نعيمات، 6 أرواح بريئة اتدفنوا في يوم واحد. وكل اللي بنسأله يا ترى إيه اللي حصل؟ وإزاي أطفال يموتوا فجأة من غير سبب؟ وإمتى هنلاقي رد يريح قلوب أهلهم وقلوبنا كلنا؟